اعمل بقى زي محلات الكشري، نقف قدام كل حله فيهم وناخد شويه. هناخد اول حاجه شويه رز كده كويس. هناخد بقى شويه مكرونه، نوعين على الكشري. بعدين ناخد شويه صلصه، بعدين نحط شويه دقه، بعدين ناخد شويه حمص، اخر حاجه ناخد شويه بصل، هناكل دلوقتي نشوف رأي فيليب. ده الكشري بعد ما قلبته عشان انا بحبه متقلب، وفيليب كمان. يلا بقى ندوق ونجرب. شو تحفه صح؟ بس البرد تحفه. عملته احلى من المره اللي فاتت. المره دي بجد زي بتاع بره بالظبط. لا تحفه. شو ده احسن من توم بصل. احسن من ده توم ده بصل. بصراحه احسن بجد. توم بصل انا هنفسك وهبيع الكشري ارخص منك. انتظروني لما انزل مصر محلات كشري شروق بصل.